مستعد لأن يقول الله عز وجل إذا النفوس زوجت حينما تأتي اللحظة ويقول الله عز وجل للملائكة احشروا كل إنسان مع صاحبه في الدنيا. من أصحابك؟ انظر إلى أصحابك، من هم؟ صحابك اللي بيشربوا حشيش ويقعدوا على القهوة ويسبوا ويشتموا؟ تظن هؤلاء أين سيكون مصيرهم؟ إذا كنت تظن أن مصيرهم سيكون النار والعياذ بالله، فالله عز وجل سيأمر الملائكة بأن تطرح معهم. إذا النفوس زوجت اطرحوه مع صاحبه، هذا الذي كان يصاحبه في الدنيا فليتبعه في الآخرة. أما أن أصحابك من أهل المساجد، من أهل التقوى، من أهل البر، من أهل الإحسان، من صاحبك؟ إلى متى تتظل على هذه الصحبة الفاسدة؟ اسأل نفسك. الأسبوع اللي فات مثلا في واحد من صحابك قال لك تعالى نخش نصلي العصر في المسجد؟ للأسف مفيش. واحد من صحابك قال لك تعالى نطلع كده صدقة لله؟ مفيش. واحد من صحابك سألك قرأت القرآن اليوم؟ مفيش. امال اصحاب يعني ايه؟ اصحاب يعني قال لي تعالى نتفرج على ماتش برشلونه، اصحاب قال لي يعني تعالى نشرب شيشه، اصحاب قال لي يعني احنا جايبين النهارده كذا. هؤلاء اصحابك؟ هؤلاء من تريد ان تلقى الله عز وجل بهم؟ يا اخي ده انت لو رحت تلعب دوره رمضانيه لعب كوره بتروح تدور على اصحابك اللي بيعرفوا يلعبوا، بتبقى عشان يلعبوا معايا يكسبوني، ودي لعبه. فما بالك بحساب الله عز وجل